بالحضور الكريم لرجال ونساء الاعلام. هذا اقترح عليكم واحد الشيء ديال هذا الاجتماع ديالنا ديال هذا اللقاء، اننا غادي نقدموا لكم العرض حول واحد الحدث، واحد التظاهره اللي غادي تكون هنا في المكان من 29 حتى 30 مارس، تقريبا غادي يكون اسابيع. ولكن قبل ما نقدموا العرض غادي نعطي الكلمه للسيده النائبه ديال وزاره الشباب والرياضه في المكان. من بعد نقدموا لكم العرض اللي تقدموه بالفرنسيه، تقدموه بالعربيه، تقدموه على اي ورق في لي فيرسيون. عطي لكم واحد الكومينيكي بريس، ورق صحفي اللي فيه تقريبا بصفه عامه هذه التظاهره اللي غادي نكتبوها على الإقليم اللي غادي تكون. قبل ما نبدا غادي كما قلت لكم نقدموا لكم هذا العرض ان شاء الله، ومن بعد تسمعوا. هذا العرض هو مختصر عباره عن يعني التعريف بهذا الحدث، التقديم ديالو والبرنامج اللي غادي يكون خلال هذه الايام هذه. ومن بعد ان شاء الله ندوزو للتساؤلات ديالكم والمداخلات ديالكم والتوضيحات اذا سمحتوا نديروا بهذه الطريقه هذه. نبداو ان شاء الله ونعطي الكلمات للسيده النائبه. شكرا استاذ علي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. كنرحبوا بالسيدات والساده رجال الاعلام وكنشكركم على الحضور ديالكم. كيف كتعرفوا او كتلاحظوا الاقليم بركان كيعيش واحد الحركه قويه، واحد بفعل مشاريع ديالو، عدد المشاريع ديالو، وكذلك بفعل الانشطه اللي كانت كتحدث في اقليم بركان. النشاط اللي او التظاهره اللي ربما كنتواجدوا يوميا، بغينا اننا نمسك واحد المجموعه تاع الحيتيات اللي غادي ندار فيها، ويعني الطريقه اللي غادي ننظم بها هذه التظاهره. التظاهره هي نصف ماراثون. هذه التظاهره كتنظمها عمل اقليم بركان بشراكه او بالتعاون مع وزاره الشباب والرياضه ثم جمعيه بني زناس اللي كيترأسها البطل العالمي والاولمبي سي هشام القروش. اذا هذه التظاهره كبيره، ونتمنوا ان الجميع ينخرط معنا، جميع الشركاء اللي ينخرطوا معنا في هذه التظاهره اللي يتم انجاحها. وكنعود عليكم كثير انتم رجال الاعلام على اساس اننا هذه التظاهره ان شاء الله نخرجوا يكون واحد الرقم قياسي لاقليم بركان. غادي يحضروا معنا واحد المجموعه تاع الاعلام عالميين، وغتكون قبل ما نعطي الكلمه للسي روماني باش يعطي لنا ان اكسبوزي من هذا الشان غير بعجاله. كاين على امتداد 3 ايام كاين هناك ندوه استدعينا بها مجموعه تاع الخبراء من داخل وخارج المغرب. هذه الندوه غتكون على الاستراتيجيه الوطنيه لنهوض بالرياضه، ثم استراتيجيه الاقليميه لنهوض بالرياضه باقليم بركان. لان اقليم بركان عرف واحد النقله نوعيه من حيث المشاريع اللي تحتات كبنيات تحتيه اللي تهز فيها الاقليم. بالضبط كاين هناك 18 مشروع فيما يخص الرياضه، و12 مشروع فيما يخص الشباب والمراه ثم الطفوله. نعود الى 18 مشروع فيه مركبات سوسيو-رياضيه للقرب المندمج لكل الجماعات، تقريبا لكل الجماعات المحليه قرويه وحضريه. ثم هناك مسبح مغطى، مشروع اللي هو مبرمج، وقاعه مغطاه، حاله مطاطيه، ملعب بلدي اللي ساهمت فيه وزاره الشباب والرياضه بواحد الكلفه ماليه ما بين 35 مليون درهم حتى 35 مليون درهم. اذا مشاريع كبيره جدا كيعرفها اقليم بركان، وما يمكنش ان هذه المشاريع كلها غادي يعني ما نعرفوش ندبروها من بعد. لذا هناك ندوه باش ربما غادي يجيو خبراء باش نستافدوا منهم على طريقه او كيفيه النهوض والاقلاع بالرياضه باقليم بركان. غتكون هناك اتفاقيه شراكه ان شاء الله مع رؤساء الجماعات، لان اليوم يجب على الجميع الانخراط في هذا الشان الرياضي. كذلك هناك اليوم الثاني السبت 30 مارس كاين سباق على الطريق يعني الفئه المستهدفه هما اطفال ما بين 10 حتى 14 سنه.
وهناك كذلك كرنفال او ديفيلي. بغينا نخرجوا جميع الانديه والجمعيات الرياضيه، يعني لي ديسيبلين اللي عندنا في اقليم بركان بغيناهم يخرجوا ويعطيو لنا دي ديمونستراسيون باش نتعرفوا علينا حتى الاجانب اش كاين في اقليم بركان، لان اقليم بركان هو اقليم رياضي بامتياز. وفي يوم الاحد 31 مارس هناك يعني موعدنا مع التظاهره الكبيره اللي هي سباق نصف الماراثون الدولي. اذا هذه بعجاله اش غادي يكون في هاد 3 ايام، وحنا كنعاودوا عليكم كثير كيف العاده. بغينا الانخراط ديالكم الكلي لانجاح هذه التظاهره. ومباشره نعطي الكلمه للسي همامي. غير قبل ذلك اشكر جميع الشركاء، يعني نيابه التعليم عملت بركان على راسها السيد عامل الاقليم، جمعيه بنيتنا السن اللي دابا السي هشام كروج رجع للاقليم ديالو، وان شاء الله عنده واحد الاراده قويه على اساس انه غادي يشتغل معنا في الشق الرياضي. وكذلك المجتمع المدني اللي ابان على اراده كبيره انه ينخرط معنا في هذا العمل، والجماعات المحليه، وبطبيعه الحال انتم رجال الاعلام. تفضل سيدي. سيدة النائبة، كاين جوج الامور قبل الارض. الكوميكي البريس باللغه العربيه واللغه الفرنسيه راح يسير، الليكسيون ديال العربيه راح يخدموا ايضا باللغه العربيه واللغه الفرنسيه راح يسير اللي بغا يتيليشارجي. Le site traduit بعد اليوم c'est semi-de هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية كانت سي رئيس الجمعية ديال الناس هشام كروج كانت مني باش نكونوا ديريكت مع تسكي. لا كونيكسيون عندي في التليفون باش غادي يكون معنا، ولكن هو تعذر له قال لي زعما بغيت نكون معكم واخا في البداية باش عن طريق سكيب مي ولا بابي ولا بابي لازم شي حاجة يعني تقنيا ما قدرناش. فكما قلت لكم كنت بوسيبل باش تيليشارجي. عندنا امور اخرى اللي كاينه في السيت، دخلوا للسيت غادي تلقاوها تما جميع المعطيات تخصكم، وراه كل مره نهار عن نهار كنزيدو ندخلوا لي زانفورماسيون اللي عندنا ديسبوزي لا على الاعدادي لا غير. فندخل مباشره للعرض. الا كان بغيتو نديرو بالفرنسيه او بالعربيه اللي عجبكم، كان حتى مشكل راه كاين في ليفيرسيون كنلعبوا ندرجوا. فهذه تظاهره رياضيه عندها طابع دولي. الشعار ديالها سميناه هو جيل التحدي. هذه الدوره الاولى ديالها غادي تكون في 29 و 30 و 31 مارس. التظاهره غادي تكون تحت اشراف الجامعه الملكيه المغربيه للالعاب القوى، هي اللي غتشرف على التنظيم. فيها لجنه منظمه اللي كاين طبعا جمعيه الناس اللي كترأسها هشام كروج، عملت في المكان، وزاره الشباب والرياضه، وايضا معنا النيابه ديال وزاره التربيه الوطنيه، معنا الجماعات المحليه والمجلس الاقليمي، معنا وزاره التنميه الاقاليم الجهه الشرقيه، ومعنا المجلس ديال الجهه الشرقيه. هادو هما يعني تنظيم الشركاء اللي داخلين معنا في تنظيم ديال التظاهره الدوليه. الاطار ديالها هي كما كتعرفوا كانت الجمعيه ديال البيزنس غنظمت الخطوات الدوليه التي تكامل في الاداره الرسميه للمكان الدوره الاولى الثانيه والثالثه 2001 2002 2003. فالهدف هو اننا نستثمروا هذه التجارب اللي كانت صحت باش غادي نوضبوا هذا، يعني هذه بحال لا كونتينيتي الاستمراريه ديال الشيء اللي كنا درناه سابقا. وطالب الاطار ديالو ككل هو التعريف بالمؤهلات ديال الاقليم، لا الرياضيه ولا السياحيه ولا الفلاحيه الى غير ذلك. الهدف ديالها حنا مستهدفين الشباب باش نعطيهم فرصه باش تكون عندهم فرصه للانجاز والتحقيق ديال الاهداف ديالهم وديالهم. مستهدفين الرياضيين الوطنيين والدوليين اللي بغيو على كل لقاء سنوي ديال العدائي هنا في المكان. مستهدفين ايضا العائلات من خلال هذا الشيء اللي غادي نديرو بهذا السيت، لا ريلاسيون الاب مع الابن، الاستاذ مع الابن الى غير ذلك. البرنامج عندنا حاولنا ما يمكن باش نديروه ست وحده، ولكن ما قدرناش لان فيه الانشطه عديده مكتفه، فدرناه 3 ايام، السبت والحد والجمعه والسبت والحد. نهار الجمعه ان شاء الله في العشيه غادي يكون عندنا ندوه حول قطاع الرياضه، غادي ندار في
هنا في النادي راكم معروفين دابا هنا في القاعه الكبيره ديال النادي. عندنا بالليل الحفل التكريم لبعض الفعاليات الرياضيه اللي كاينه في الاحياء ديال المكان غادي تكون في السعيديه. نهار السبت ان شاء الله 30 مارس عندنا سباق ديال الادوار الذكاء علميه الذكاء. هذا سباق للاطفال والتلاميذ ديال الاقليم ديال الذكاء، وفيه ايضا سباق ديال ذوي الاحتياجات الخاصه. عندنا جمعيه في المكان جمعيه البدر طلبنا منهم باش يشرفوهم على هذا السباق هذا وباش ينسقوا مع المنظور مع الرجال. كنا استدعينا واحد الجمعيه في فرنسا سميتها جمعيه النور. نعم جمعيه النور دابا كندير النور فكنت يلاه بغينا اتصلت بالتليفون كنا كنحضر معنا باش كنا وانا مزوق كنا بالتليفون. نهار السبت ان شاء الله هذا السبت كاين سباق ديال الاطفال وغادي نسحبوا السباق ديال الاحتياجات الخاصه. غادي نتكلم عن الشباب فيما بعد. نهار السبت في العشيه عندنا فضاء رياضه سميناه فضاء رياضه واكتشاف اسباس سبور اي ديكوفيرت غادي يكون تصل تاع بركان. وفي العشيه غادي تكون بلاصه بارتيات في الكلوب. هذا غتكون مناسبه اللقاء مع العدائين الاحد غادي يكون السينما غتكون الناس في الماراثون الدولي بالنسبه الشعار ديالو هو جيل تحت. هذا هو البرنامج يعني بصفه عامه. فرحنا وصلنا في التهيئ لان بقينا تقريبا جوج الاسابيع. فعقدنا مجموعه ديال الاجتماعات مع الجماعات المحليه مثلا في اجتماع نهار الخميس وتم الحمد لله حسينا بالانخراط ديال الجماعات المحليه وديال المجلس الاقليمي دعم تقني دعم مالي الى غير ذلك. درنا اجتماع نهار 3 مارس مع الكلوب مع الانديه الرياضيه اللي كترقصوا هشام القروش وباش حاولنا ما يمكن باش الاخوان ينخرطوا معنا في الحكام في اللجنه التنظيميه. درنا اجتماع مع الناس اللي جمعاو درنا هنا في مكان هنا في اقليم درنا في احياء 6 7 8 مارس. الهدف منه هو الاخبار والتشاور والتواصل مع الناس قبل ما يشتغلوا باش نسمعوا لهم ناخذوا بعين الاعتبار الاقتراحات ديالهم ونحاولوا ما يمكن باش يخافوا معنا في هذا اللقاء. درنا ايضا لقاء مع الاساتذه ديال التربيه البدنيه هنا في المكان في كلوب 11 مارس. درنا اجتماع مع الانديه اللي هي معنيه بهذا الفضاء ديال اللي غادي يكون في رؤساء الكليات فضاء ديال الرياضه والاكتشاف درنا نهار 12 مارس. وفي هذا الوقت بالضبط راه كان ثاني اجتماع اخر ديالهم باش ينظموهم هذاك الشيء اللي غادي نديرو في القاعه ديال الاجتماع القاعه ديال القاعه المغطاه. الهدف من كل هذه الاجتماعات هذه هو اولا باش نخبروا الناس ونتواصلوا معهم الناس اللي جمعوا اللي في المكان وخاصه الناس اللي جمعوا اللي عندهم علاقه مباشره بالقطاع ديال الرياضه باش نحسوهم بهذا الشيء اللي غادي نديروه قبل باش نسمعوا الافكار ديالهم والاقتراحات ديالهم باش ينخرطوا معنا وايضا باش يدعمونا. هذا هو الهدف من الاجتماعات اللي كنديروا كلها. والاجتماع ديال هذا النهار هذا داخل هذا الاطار تواصل اخبار الى غير ذلك. نهار الجمعه اول نشاط غادي يبدا الجمعه 29 مارس في العشيه غادي يكون ندوه كما قالت السيده النائبه ندوه تحت شعار جميعا من اجل الاقليم الرياضي. العنوان ديالو هو استراتيجيه تنميه الرياضه بالاقليم. غادي يكون نهار الجمعه ان شاء الله في هذه القاعه هذه في العشيه مع ابتداء من الساعه 3 مساء زوالا. الفئات المستهدفه هي الجماعات المحليه بالاقليم بما فيها الجماعات المحليه والمجلس الاقليمي الانديه الرياضيه بالاقليم وطبعا المشاركه ديال وزاره الشباب والرياضه على المستوى الوطني وعلى المستوى المحلي والجهوي. الجامعه الملكيه للمحليه للعاب القوى النسيج الجمعوي الانديه الرياضيه الى غير ذلك. طبعا رجال الاعلام معنا في هذا النهار ان شاء الله. هذا الاطار هذا احنا كنفكروا حاليا كمجموعه ديال الافكار ومجموعه ديال الاطارات اللي غادي نشتغلوا فيها باش نهيئوا واحد اتفاقيه شراكه اللي غادي توقع اللي غادي الموقعين فيها غادي يكونوا طبعا وزاره ديال الشباب والرياضه ولا العمل ديال البركان ولا جمعيه بيزنس اضافه الى هيئات اخرى دوليه اللي بغينا باش ما بعد هذا الندوه وشنو غادي نخرجوا بعد الندوه. كاين اقتراحات كاين تمويلات فان شاء الله نتمنى اننا نخرجوا شي اتفاقيه شراكه اللي تكون العام الماجي في الدوره الثانيه نكونوا نجزنا فيها شي حاجه ونعطيو النتائج ديالها في الدوره الثانيه. هذا هو الهدف من هذا الندوه.
الهدف اننا بغينا لان كنا درنا لقاء مع النسيج الجمعوي عندهم اسمها معيقات، عندهم اقتراحات الى غير ذلك، فطلبنا منهم بانه غادي يكون هذه الندوه هذه وغادي يكونوا مسؤولين على القطاع وفعاليات اخرى وشركاء اخرين، فتكون مناسبه لكم باش غادي تتكلموا في هذا. هنا غادي نرجع بالضبط هذا الندوه شنو غادي نديروا فيها او البرنامج ديال هذا الندوه. فاحنا اقترحنا واحد 3 ديال المواضيع. الموضوع الاول حول استراتيجيه تنميه القطاع الرياضه في الاقليم، وهنا غادي تكون المداخله ديال الوزاره على المستوى المركزي والمداخله ديال الوزاره على المستوى المحلي. الموضوع الثاني حول الرياضه والشراكه، هنا استدعينا الخبراء الدوليين اللي غادي يتكلموا لنا على الدور ديال الرياضه في التنميه وفي المحليه وفي خلق الشبكه ديال التشارك. هذا سي مسيو جون فرونسوا تريسكالا هو اللي غادي هو في نونسي الجامعه ديال نونسي، اكدوا لنا بانهم غادي يشاركوا معنا، وعنده صديق ديالو وكوليك ديالو اللي غادي يكون معنا هو السي مراكشي اللي كان توا يشتغل في نونسي، غادي يعطي لنا نموذج ديال الجمعيه اللي كيترأسها هو اللي هي سيزام. هاد سيزام اللي كتبدا تعني كجمعيه فتيه ومن بعد حاليا هي في تشارك مع هيئات الدوليه. الموضوع الثالث هو حول الرياضه والاسلام، هذا طلبنا من الدكتور مصطفى بن باش يأثر على هذا الجانب هذا، هو اعطى الموافقه البدائيه ديالو باش غادي يكون معنا ان شاء الله ويأثر على الجانب الثالث ديال هذا الندوه هذه. وطبعا كما قلت لك يعني في الاخر اننا قبل ما نبداو النقاش غادي نحاول ما يمكن باش توقع مجموعه من الاتفاقيات شراكه، وهذا مهم بالنسبه للاقليم، ومن بعد غتكون فرصه للفعاليات، فرصه للحضور باش يخرجوا شي توصيات اللي في الدوره الثانيه ان شاء الله نشوفوا شنو درنا فيه. هذا هو فيما يخص العشيه ديال نهار الجمعه. نهار السبت في الصباح عندنا سباق على الطريق، حنا سميناه ليونيير بركان، اضواء بركان او نور بركان. غادي يكون نهار السبت في الصباح في شارع محمد الخامس جوار ساكن في بركان. الشروط ديال المشاركه، طبعا هنا خصني ناكد على واحد المساله اننا دزنا عن طريق وزاره التربيه الوطنيه، عن طريق النيابه ديال وزاره التربيه الوطنيه في بركان، هي اللي كتساعدنا باش غادي نخبروا التلاميذ ونخبروا المدارس على المستوى ديال المدارس ديال الابتدائي ولا الاعدادي باش يكون الخيارات ديالهم يسهلوا لنا هو التواصل مع الدارين بحنا باش ونشكرهم بهذه المناسبه السي النائب والناس اللي معاه في المجهود اللي كيقوموا به. شحال من مره كنعيط للسيد الرئيس كيقول لك راني في التحضير راني في التحليل لولا التحركات هذه ما غاديش نوصلوا للعدد اللي بعد شحال حنا واصلين الان، ومازال غادي زايد المشاركه ان شاء الله ديال الاطفال. فاحنا بغينا هذه المناسبه اللي انتم باش انتم تعاونونا فيها. ليدي او لوبجيكتيف هذا الشيء هو ان الاطفال يجيو يشوفوا، اللي بغى يشارك مرحبا، اللي بغى يمشي يشوف لاصال كوفيرت مرحبا، اللي بغى يجي غير يشوف هنا في بركان شنو كاين مرحبا. بغينا التلاميذ ديالنا يخرجوا في ذاك الصباح في العشيه ديال النهار ديال السبت باش يشوفوا شنو كاين، لان بحال شي حفله رياضيه غادي يكون عندنا. فحددنا واحد السن ديال المشاركه بالنسبه للاطفال ديال 10 سنين حتى 14 سنه. كان امور تقنيه اللي يمكن غادي نخليها بعد السي الرجل وضحها لنا اكثر، لانه هو معنا في الجمعيه مع سيرجيو ايضا في النيابه ديال الاقليم. غادي من بعد نعطيو الكلمه باش يوضح لكم بعض الجوانب التقنيه في هذه التسجيلات، في هذه المشاركه الى غير ذلك. كاين لجنه تنظيميه اللي كترأسها مدير تقني، وهذا هو اللي مهم. كاين مدير تقني ديال لاكورس اللي سبقلو اشتغل بزاف مع السي هشام، غادي يكون معنا حاضر، سبقلو جا معنا درنا معاه اجتماع، درنا اجتماع على صعيد الاقليم ووضحنا شنو غادي نديروا. فالسباق ديال السبت والسباق ديال الحد هو اللي غادي يشرف عليه مع فريق كبير ديال تقريبا 200 حكم اللي غادي يكونوا معاه في الفريق ديالو. غادي نوضحوها ايضا في مابا البرنامج كما قلت لكم. غادي نبداو ان شاء الله بالسباق ديال ذوي الاحتياجات الخاصه، تقريبا غادي يختاروا. حنا الهدف هو المشاركه ديالهم، الهدف هو انهم يخرجوا حتى هما هذه الفئه هذه تخرج حتى هي تكون معنا حاضره. نبداو بالسباق ديال هذه الفئه هذه ومن بعد غادي ندوزو للسباق ديال الاطفال. تقريبا دوك راه عندنا 5 ديال السباقات. السباق ديالهم اللي غادي يبدا مع 9 وربع، تقريبا درنا 500 متر، ولكن غادي نشوفوا مع السيد مع الجمعيات ومع المدير التقني ديال السباق نحدوا بالضبط شحال المسافه ديالهم، طبيعه المشاركه ديالهم، شكون هما الفئات اللي غادي يشاركوا معاه. هادشي تدريجيا غادي يتوضح. العشرة غادي تبدا الانطلاقه ديال السباق ديال الكتاكيت الاناث ديال 1500 متر. 10 دقائق تبدا الكتاكيت الذكور ديال 2000 متر. 10:20 تقريبا غتبدا الفئه ديال الصغيرات ديال 2000 متر. وال 10:35 دقيقه غتبدا يعني اخر فئه ديال الصغار ديال 3000 متر.
وهذا السباق كله غادي يكون في شارع بن خالد. هذا هو المدار ديال السباق. بالنسبه للزوال ديال يوم السبت، هنا غادي يكون عندنا لقاء في بلاصه كوبات في القاعه المختصه ديال الكتاب نهار السبت ان شاء الله تقريبا مع الساعه سميتو 3 بعد في العشيه ماشي 11 كما المكان هو القاعه المختصه. جميع الانديه الرياضيه اللي كاينه في الاقليم هي معنيه باش تشارك معنا. البرنامج غادي يكون كرنفال من طرف ديفيلي من طرف الانديه الرياضيه في الاقليم، جميع الانديه الرياضيه. هذا هو اللي كان بكت عليه السيد العام اليوم، هو اللي كيترأس مجلة التنظيميه. جميع الانديه الرياضيه بما فيها الفوت، الباسكيت، الهوند، الدراجات الى غير ذلك، غادي يكون ككرنفال. ومن بعد كان واحد الفئه ديال الانديه هي اللي غدير الاستعراض ودير ما يسمى ليكزيبيسيون. 7 ديال الانديه تقريبا غادي يسبقوهم لايروبي، من بعد التايكوندو، بعد الكاراتيه، الجيدو، الملاكمه، الكينغ فو والكينغ بوكس. وكاين الفئه الاخيره هي ديال التير الارض. هادو هما اللي غادي يديروا الورشات تبيانيه ولا حصص تبيانيه تقريبا 10 حتى 15 دقيقه كل نادي. ولكن حنا عندنا واحد السي اللي كينسق معاهم، السي الرفاعي اللي كيخدم معنا في الكوميسا كيكون هو اقترحنا باش ينسق معاهم، هو ينشط هذا الامسيه ولا هذا الزوال ديال يوم السبت. وحاليا اظن بان راه اجتماع حضر الشباب ديال الوجه مع هذه الانديه هذه باش يشوفوا الطريقه ديال المشاركه ديالهم والتنظيم ديالهم كي غادي يتنظموا، باش في حدود ساعتين تقريبا نكون درنا هذا الديفيلي وهذا ليزازيون. كاين لجنه مع التنظيميه اللي فيها النيابه ديال وزاره الشباب والرياضه، النيابه ديال التربيه الوطنيه، العماله، الانديه، طبعا اضافه للجمعيه ديال المجلس. نهار الحد هو يعني التتويج ديال هذه التظاهره الرياضيه هو هذا سمي لا ناسيونال ديال بركان او لا نصف الماراثون الدولي بركان. هذا غادي يكون نهار الحد في الصباح مع 9:30 ماشي مع 9 مع 9:30. هذا الجانب التقني راه كاين لجنه تقنيه اللي كتشتغل فيه اللي فيه مدير تقني السي ناصر اللي سبق يخدم معنا هنا في بركان وكيخدم في السباق ولا الميتينغ ديال بونجي وكيخدم في سباقات اخرى في لقاءات اخرى، عنده خبره. عندنا هنا الحكام، عندنا بعض الانديه الرياضيه اللي هي عندها خبره في التنظيم وفي التحكيم الى غير ذلك. المدار ديال السباق غادي نبقى في النقطه ديال الزكي تقريبا البلديه يمشي على طريق المدار، يدوز مع الاوروبا اللي كاين في العماله ويمشي مع طريق المدار حتى المدرسه ديال الزريب، وتما يدوز مع يبقاو خارجين حتى الفريكو ديال القاسم ويرجعوا مع الطريق ديال كافينور باش يدخلوا للبركان، على اساس انه المدار يكون فيه 21 كيلومتر فاصله شي حاجه، لان السومي ماراثون عنده الكيلومترات ديالو محدود. دونك هذا هو المدار اللي اقترحناه. طبعا هذا المدار خصو يكون امور من طرف الجامعه الدوليه، وهنا هذا المدير ديال السباق كيشوف مع واحد السيد في الرباط باش غادي يجي ويعبر بالضبط هذا المدار شحال هو اللي غادي يحدد بالضبط الانطلاقات فين ولا ريبه فين. غير هو بغينا انه يعني من يرجعوا على بركان يدخلوا شويه البولفار واحد المساك حتى الموطيل روزالينا تقريبا ويجيو عاد باش تكون ريبه في البلديه. ولكن التحديد ديال المسافه هو اللي غادي يبين ديال 21 فاصله شي حاجه هو اللي غادي يبين بالضبط المدار كي غادي يكون. لا هذا السباق كما قلت لكم نهار الحد طبعا ضروري خصو يكون معتمد من طرف الجامعه الدوليه ومن طرف الجامعه الملكيه المغربيه للعاب الكيوان. عندنا واحد الهدف ديال 1500 مشارك، فيها عداء دوليين وطنيين وجهويين ومحليين، وفيها ايضا بعض الانديه اللي كتشارك اللي استقلال كتشارك في الماراثون ديال مراكش ديال الرباط الى غير ذلك. هادو بداو الرغبه ديالهم باش يجيو بركان يشاركوا. التنظيم طبعا هذا مدير غادي يكون مدير تقني السباق مع فريق من الحكام ما يقرب من 200 تقريبا، وصلنا لواحد 193 حكم اللي خص يكون معنا من الاساتذه ديال التربيه الوطنيه والتربيه المدنيه، من العدائين كاين في الانديه الرياضيه في الاقليم، بعض الحكام ديال الجهه الشرقيه اللي تابعين عصبه الشرق في العاب الكيوان. ومن بعد غادي نحاولوا نطعموا بعض الحكام من الرباط. هنا تسجيل بقى راه عندنا هذا السيت هو اللي فيه اللي كيتسجل مثلا كاين هذا السيت ديال سومي دو بركان بوان كوم. هاد لي دوسار غادي يطرحوا هنا في النادي. نأكد على واحد المسألة انه كاين 10 ديال النقاط تقريبا 10 ديال النقاط ديال التسجيلات اللي غادي يكونوا.
كاين في احفير، كاين في اكلين، كاين في بركان، في ديفيرون بوان. عندنا في الدار ديال المجد، دار الشباب ديال المجد في المنطقه، في واحد الاعداديه، في واحد المدرسه خاصه. من بعد الاخوان اللي معنا هنا راه كان اللي كلفناهم هو التسجيلات، كلفناهم توسكي انسكريبسيون، غادي يزيدوا معنا السي معتمد باش نعطيكم بالضبط النقاط ديال ليزانسكريبسيون لانه مهم بالنسبه لنا حنا باش تعاونونا في التواصل مع الناس. هاد الناس اللي بغاو يتسجلوا فين يكونوا على اساس انه لا ريميز ديال لي دوسار اللي الناس ديال دوسار افيك بيس باش تعرف مع الشخص اللي غادي يشارك. غادي تكون هاد القاعه هنا غنديروا لي دارو على 10 ديال لي دارو، وتما غادي تكون لا ريميز ديال لي دوسار نتاع الناس كي سون ديجا انسكري. هادشي غادي يكون نهار الجمعه ونهار السبت من 9 حتى 7 العشيه، 9 الصباح حتى 7 العشيه. الريميز ديال الدوسار غتكون هنايا، وطبعا معها امور اخرى حنا كنحاولوا نكونوا ان شاء الله. دونك هذا هو اللي كاين في هذا سميتو في هذا البرنامج اللي عندنا. اذا كان شي ايضاحات شي استفسارات ولا غير فاحنا نقول لكم اكثر. اذا كان ممكن السي معتيد قبل ما نبداو المداخلات يقول لكم بالضبط لي بوان دانسكريبسيون فين غادي يكونوا، والسي كالوجي على النيابه ديال وزاره التربيه الوطنيه فيما يخص هذا الشيء ديال علميه تركيز السباحه ديال الاطفال، ومن بعد ندوزو للنيابه. النقاط ديال التسجيل تفضل. السلام عليكم. مرحبا بكم خارج معنا هنا. الدور ديالكم كيشكل دعم كبير لهذه التظاهره، ونظن انه هذه التظاهره يزيد معنا التظاهرات المثليه ويعطي دعم اكبر للرياضه وبخصوص العاب القوى اللي كنديروها. هذه الأندية الموجودة في المدينة كاين البطل العالمي باش نديروش. بالنسبة للمداخلة ديالي كتكون مقتصرة على لي زون أو لي سيت أو المواقع اللي تكون فيها تسجيلات الأيام المقبلة ابتداء من يوم الاثنين عندنا 10 الأماكن. ابتداء من الموقع غادي يكون في حي جديد قرب بوتيك ستاديوم وعندنا كل دور الشباب التابعة لنيابة وزارة الشباب والرياضة متواجدة بشكل تشتغل معنا، بحيث أن الأستاذة مندوبة أو وزارة الشباب والرياضة أنها خاطرة معنا في هذا السباق، وعطات إشارة جميع وزراء هذا دور الشباب أنهم يشتغلوا في هذا الجانب. إلى جانب مؤسسة الإخاء التعليم الخصوصي بالمقاومة، هناك كذلك إعدادية الثانوية بأكليم اللي غادي تكون الأستاذة عمرنا هي المسؤولة على التسجيلات في أكليم. وعندنا أعفير قلت بدار الشباب، ثم بوجدة عندنا برك غادي يكون هناك مسؤول تابع للعصبة هو اللي كيقوم بالتسجيلات. وعندنا بالنسبة للاسيزي ديال هاد التسجيلات اللي غادي تبقى توفر علينا غادي تكون لنا في كلوب ابتداء من يوم الاثنين. غادي نبقاو توصلوا التسجيلات اللي غادي تكون في تيفيش ونسيزيوهم في الانترنت. كاين الناس اللي ما غاديش يبقاو يسيزيو في الانترنت مباشره، يبقاو يعمروا لنا هذوك لي فيش وحنا غادي نبقاو نسيزيوهم في الانترنت باش يتوصلوا بهم، توصل بهم الشركه المشرفه على هذا اللي كتسموا راس دايما، على اساس باش تعطينا لي دوسات يوم الجمعه ويوم السبت قبل السباق باش نوزعوهم. وقال السي غمري انهم غادي يكونوا توزعوهم ان شاء الله. كاين شي حاجه وراه كاين شي حاجه. إذن أتشرف بالإخوة الإعلاميين المتواجدين معنا في هذا اليوم المبارك بطبيعة الحال. فنيابة وزارة التربية الوطنية هي كذلك شريك في هذا العرس الرياضي
الذي سيقام خاصة يوم 30/3/2013 السباق على الطريق أضواء المدينة. نيابة وزارة التربية والتعليم منخرطة منذ البداية في هذا الحفل بجميع أطرها، سواء أساتذة التربية البدنية أو الإداريين أو الإخوة المتواجدون معنا في النيابة. فربما قد أعطيكم بعض الإحصائيات التي ربما قد وصلنا إليها اليوم، وهي أن عدد الذكور الذي تم تسجيله وهو 659 تلميذ و254 تلميذة، مجموع 913. بالنسبة للمؤسسات الابتدائية التي انخرطت في هذا الحفل الرياضي فهي 26 مؤسسة. بالنسبة للمؤسسات الخصوصية 6. بالنسبة للإعداديات 2. وبالنسبة لأساتذة التربية البدنية لحد الآن 30 أستاذا منخرط في هذه العملية. ربما قد يتظاهر للذهن ويتبادى على أن الإعداديات ربما لا تشكل إلا إعداديتين، فالسبب لا يرجع إلى عزوف، ولكن السبب يرجع لكون هناك البطولة الإقليمية التي كانت في 6 أشهر والبطولة الجهوية التي كانت هذا الصباح، والانخراط سيكون بطبيعة الحال في الأسبوع المقبل من طرف هذه الإعداديات. إذن بالنسبة للتلاميذ المستهدفون من هذه العملية كما أشار الأخ الغماري، فهم التلاميذ من فئة 10 سنوات إلى 14 سنة، وهذه الفئة هي المتواجدة في القسم الخامس والقسم السادس. فالحماس متواجد بطبيعة لدى هؤلاء الأطفال، وحلت بعض الإكراهات بطبيعة الحال التي قام بعض الإخوان بتنويرنا إليها، ذلك أن التلاميذ كلهم الحمد لله مؤمنين أن موافقة أولياء أمورهم، فهناك من يصادق عليها في المقاطعات والبلديات، وهناك من الآباء من انخرط وقد جاء إلى المؤسسات ووقع هذه الوثيقة. بالنسبة للشواهد الطبية بطبيعة الحال، فبتوجيه من مندوبية الصحة فجميع المستوصفات والمستشفيات المتواجدين عندنا في الإقليم هي رهن إشارة هؤلاء التلاميذ لوضع فحوصاتهم الطبية. وأكثر من ذلك، وزارة الصحة بطبيعة الحال قد وضعت أطباء لهذا الغرض، ربما قد ينتقلوا إلى المؤسسات التي بداخلها سرة التمريض حتى يفحصوا هؤلاء التلاميذ الذين عبروا عن رغبتهم للانخراط في هذا العرس الرياضي ل 30/3/2012. إذا كان شي مداخلة من بعد نحاولوا نور الإخوان، والسلام عليكم. إذن شكرا سي كالوجي. نفتح باب النقاش، إذا كان هناك سؤال أو ربما اقتراح فليتفضل السيدات والسادة رجال الإعلام، نساء ورجال الإعلام. تفضلوا. إذن كما نشار السي غماري ولا السي معتيت ولا السي كالوجي، تظاهرة كبيرة وقوية نتمنى على أنها تنجح، ونتمنى الانخراط ديال الجميع في التظاهر، يعني الجميع الساكنه باكملها تنخرط على هذه التظاهره. كان عندكم اي اضافات او اي اقتراحات هنا هنا للاستماع اليكم. بسم الله.